السلام عليكم خوتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الكرون يديز زت رجعت لي خوتي. علاه رجعت دوك اي برده خلوها تسخن شويه صح. هادي رجعت لي مشابهه مولا هي مات وزاد صوت له الديفازار يا اخي. قلت لك ما هو كي بدلنا الديفازار دار فيدونج وبدل بدلنا فلتر تاع الزيت. درنا فيدونج وبدلنا فلتر تاع الزيت. بون واش صرا من بعد ولات تقعد له 7 سكوند كما قال هو الصباح الزيت باه يطفالو. ما طفاش ديريكت لامبولا تاع الزيت، تقعد له 7 سكوند باه تطفى. ينوضها تبقى تدور 7 سكوند هكاكا ومن بعد باه تطفى لامبولا تاع الزيت. مشى بعد نهار ولا زوز من بعد عاود دار فيدونج اخر وبدل الفلتر. رجعت الطوموبيل لاباس كي تنوض يطفى الزيت ديريكت، بس كي تعود سخونه كان يطفالو الزيت. دركا رجعت لي على اساس كاينه كاينه كاين حس في الموتور في 3000 تورمينات. 3000 تورمينات قال لي كاين واحد الحس. دوك نحاولوا نسمعوه من بعد، نحلوا الموتور ونحاولوا نسمعوه ونشوف شكون يكسيليري لي ونحاولوا نسمعوه من القدام. كاين حس، هذا الحس كي سمعته يقدر يكون في البروكا كاش ما كوسيني طاح له بركه كي عاد الزيت يشعل له 7 سكوند. شويه 3000 ولا 2500 تسمع واحد تقابع نورمالمون. انا نسمع فيها كي يعود خفيف. يزيد كاينه سيرتان ترمي احكم 3000. هذه بانت لي في البركه. درك نزيد نثبت شويه روح زيد عاود نثبت من تحت. خلي في الفلتر تاعنا. دركا واش راح ندير؟ طفي راح نهبط الموتور كومبلي كيما راه ونجبد الفلتر كان وحده ونشوفوا باه نيفيتيو الحاله تاع لي بيستون صح. نشوفوا في البروكان اسك تقاس ولا ما تقاسش. نورمالمون هو اللي يكون مجروح. عندنا كوسيني تاع بيالا طايح. ودرك نشوفوها كي نحلو زدنا لكم بربي ان شاء الله واش كاين. وخاطر بيكاتو هبط لها كل شيء نيسيسار هذا اللي لازم يتنحى بلا اللي باه نهبط الموتور. نحيت لا بيب ميسيون باسكو هي تحصرنا وهي بلاستيك باه ما ريسكيوش. من طون الالترناتور باه دركا قال لي غير نهز الموتور. كي نهز الموتور باكي نجبدو لهنا ومن بعد باه نخرجو لقدام باه ما نحيش الواحد تاع لي سوي كلاص باسكو مش راح يربحني بلاصه بزاف. باسكو عندي هديه يربحني مش ما يربحنيش. يربحني واحد 10 سنتيمتر هكاكا بصح مش نحب نحيه. دوك نحي السيبور برك ونجبد الموتور ونطلعوه كامل بربي ان شاء الله. ما حبيتش نديمونتي كلش. دوك راح نجبد في البرو كامل تحت. نجبد الموتور صح. خليت كلش كيما هكا. نحيت الحوايج تاع الريس. دوك نزيد نحي لي زيليكتروفان هادوما باسكو يكون يتك على الموتور ينجم يتكسروا. المانو تاع الزيت حوايج تاع البلاستيك هذيا كما دوك نحاها بون سي جامي كي يتك على الموتور ولا حاجه ما ولا يتقاس لنا ما يتكسرولناش. ونجبدو بربي ان شاء الله في البرو كامل تحت. نحيلو الكارتر ونحلوه نحلو اللي في البرو كامل نجبدوه من تحت ان شاء الله. وكي نهبطو الارض نعتو لكم بربي ان شاء الله. كي نحيت الكارتير اخوتي شوفوا كيفاه لقيتو واش لقيت فيه.
هذا ما بلاش من جا، هذا كروشي تاع بلاستيك، هذا كروشي تاع بلاستيك. نشوفوه الوقت تاعه واش على لاشاط البليسير ولا نشوفوه. شوفوا خوتي كي حليت ناحية لي شابو دو بيال، ناحية لي بالي. شوفوا في البركان كيفاه راهو، كيف تحبوها ما تقربعش. هاولا هنا طايحة في البيالة مجروحة سوا، مجروحة مجروح. هادو في لي بالي برك. شوفوا في لي بيال مجروح، هادي كيف مجروح. هادي بوكو بليس، هاي الآن أكثر منها ما كل. شوفوا شابو كيفاه ولا لهنا. كوسيني شوفوا فيها كيف تحبوا الفيل بركا ما يطبطبش كيماك. شوفوا الكوسيني، هذه لا كاليتي تاع الزيت اللي حطها، وتاع الزيت اللي كان ما يطلعش في ساعة، يقعد 6 سكوند باه يطلع الزيت، باه يطفى التيمون تاع الزيت. ها واش دار له المشكل. هذا زيد يعاود يعدي في البركان ويتبدلوا لي كوسيني. في الكرون يدير في البركان ما عندهاش 25، عندها 50. هو كان استيدي ديجا، او جاني عندها 50. جاب لي كوسيني مولاه قام في 0.50، جاب لي 25 ومن بعد ظهروا خاطين جبناه في 0.50. دوك نبداو نمونطيو فيه بربي ان شاء الله. نستنى غير في البومب الويل نورمالمون العشيه ولا غدوه تلحق البومب الويل باه نكمل نمونطي كلش بربي ان شاء الله. بون في الكرون يديس خاوتي جاب لي مولاها بومب الويل 10 ايام وحنا نستناو فيها. ها هي الدوريجين باسكو اللي ركبوهم الكل تاع الكرون يديس وتاع البيكانتو ماهمش حاجه. راح نركبوها ان شاء الله، نقفلوها نكملوا لماها وكل شيء. هاي في الدوريجين اختها بعد في كلش. هنداي كيا النيميرو كل شيء. دوك نركبوها ان شاء الله. بون خاطر الكرون يديس فضيتها خلاص، دركا جابوا لي الزيت راح نوض. دركا نروح ناحي فيتاس نضربو حتى يطلع الزيت. اضرب برك حتى يطلع الزيت. هذاك ما تريبونديش باه يطلع الزيت البومب الويل صح، باسكو البومب الويل جديده كلش راكب، حتى راكبه اضرب ياس. راه انا اللي رقدتها انا هو. طب يطلع الزيت برك. روح ايوا روح برك. روح نوض هيداك تنوض. كي تعمر لارون تاع ليزونجيكتور تنوض. انا تساعدني كيما حتى يطلع الزيت مليح. روح دقيقة برك نمر ساعة. هاي نط عاود طفي وعاود نوض. الزيت طافية. شوفوا وقتها يطفى في ساعة ولا يطول. مع تضرب يطفى بعد. الحمد لله. هاي تنوض
اي ركعه خلاص، هو حتى الحس ما كانش انا في الواحد. هذوك اللي يدير لي كلامين او الماء هذا اللي هبط شويه فوق لي بيستون كي كان الموتور مقلب، ولا الزيت هو اللي يدير كيما هكا كي يتحرك سي بون. عاود طفي ونوض شوف الزيت. هاي ركعت خلاص درك، والزيت اللي فوق لي بيستون هو اللي ما خلاهاش تنوض. هاي ربي يبارك كارديتور. انا غير نعيط مولاها يجي يداها برك، يا ربي يصلح له. بعد ما صبيت لها الكلاسيور خليتها راح نجربوها درك على وسخنت شويه، نجربوها عاد الربيع هذاك مزاز ولا ما بقاش. طلع لي لاكسيليراسيون بالعقيله 2000 هو 2500. هو ما كانش حاسس في البركه، هو 1000. هو ما كانش حاسس خلاص يزيد. ربي يبارك ما بقاش فيها الحس خلاص تاع البركه. هذه الواحد ما يعرف يشخص الحس با يخدم خدمه قد. ربي يصلح المولاها. نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرى ونكاش معلومات اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.